الحمد لله الذي فرض على العباد أداء الأمانة وحرم عليهم المكر والخيانة وأوجب طاعته وطاعة رسوله على كل من يرجو النجاة يوم القيامة. والصلاة والسلام على من بعث إلى الخواص والعامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء شعبة من الإيمان. صدق الله العظيم. سيادة رئيس الحفل الكريم وأساتذتنا المكرمين وإخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يسرني ويسعدني أن أتيحت لي هذه الفرصة السعيدة التي لم تتح لي من قبل أن أقوم أمام ساداتكم لألقي بعض الكلمات الوجيزة حول الموضوع التزام اللحية للمسلم والحجاب للمسلمة. أيها المستمعون الحضور، لا غرو أن الدين الإسلام هو دين الفطرة، وأحكامه توافق فطرة الإنسان، ولذا من له عقلا سليما ونفسا مستقيما أنه يرى الجمال والحسن والخير كله في امتثال أحكام الإسلام. فمن أحكامه الجميلة حكم عظيم جلي والتزام اللحية للرجل والحجاب للمرأة. أحبتي في الله، إن من أهم خصائص اللحية هذه سنة الأنبياء والصحابة والصالحين، حتى سيد الأنبياء سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال تبارك وتعالى في كلامه المبجل في قول هارون عليه السلام لموسى عليه السلام: لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. ووصف المحدثون في شمائل النبي صلى الله عليه وسلم كان كث اللحية، فتبين من الأدلة ما من نبي إلا له اللحية. ولم لا تكن؟ لأن اللحية زين الرجل وآية الكمال في الرجولية، وأما تركها نقص. ولذا لا يرى الوقار والهيبة والعظمة في الأطفال والنساء. وحالق اللحية التي يرى في أصحاب اللحية، ما أحسن من قال: سبحان من زجن الرجال باللحى وسبحان من زجن النساء بالزوائد. إخوتي المسلمين، كذلك اللحية آية الفطرة الذي فطر الله الناس عليها، وثبوت إطاعة الله ورسوله وطريق المسلمين وسبب تكريم الرجل. لأجل هذا كان يقول الأنصار عن سيدهم قيس بن سعد: نعم السيد قيس ولكن لا لحية. فوالله لو كانت اللحية تشترى بالدراهم لاشترينا له اللحية ليكمل رجلا. وأيضا كان يقول الإمام أبو يوسف رحمه الله: من عظمت لحيته جلت معرفته. وكذلك أيها الأخوان، لا بد من الحجاب للمرأة خاصة في عصرنا الراهن. قد انتشرت الفتن في أنحاء العالم، ووصل الناس إلى عقبة الهلاك بالشهوة وبعلاقة النساء غير الشرعية، لأن المحجبة هي أقرب إلى الله سبحانه وتعالى وحبيبه. وكذلك الحجاب يجلب عدة فوائد، كما أن الحجاب إيمان وطهارة القلوب ودليل على العفة وآية الحياة وعلامة الشرعية على الحرائر العفيفات وبقاية اجتماعية من الأذى
وأمراض قلوب الرجال. والحجاب حراسة شرعية لحفظ الأعراض، وهو سبب القرب إلى الله ورسوله، لأن المحجبة هي أقرب إلى الله سبحانه وتعالى وحبيبه، لأنها تطيعه وتمتثل بأمره، ويكون لها منزلة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى. فالحاصل لو نشاء رضا الله ورسوله لا بد لنا من أن نلتزم لهذين الأمرين العظيمين، لأن المسلم لا يتخلف عن طاعتهما. ما أجمل ما قال: تعصي الرسول وتدعي حبه، هذا لعمري في القياس شنيع، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. السلام.